بسم الله الرحمن الرحيم. فضل تعلم القرآن الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لا شك أن هذا الحديث نسمعه في كثير من الأحيان، ولكن نتفكر مليا في هذا الحديث وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم عندما يبين فضل متعلم القرآن الكريم ومعلمه، كأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في هذا الحديث: لا أحد أفضل من متعلم القرآن ومعلمه. لذلك يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، يعني أفضلكم الذي يتعلم القرآن بنفسه ثم يعلمه الآخرين. لا يوجد على وجه الأرض أحد أفضل من هذا الشخص الذي يقوم بهذه الخدمة، وهي خدمة القرآن الكريم، خدمة كتاب الله تعالى. كم أهل حظ هؤلاء القراء الذين يعلمون في المدارس الصبيان كلام الله سبحانه وتعالى، ويدخلون في هذه الخيرية التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث القصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لذلك يجب أن نكون من متعلمي القرآن ومعلميه. كل واحد ينبغي أن يكون حريصا على تعلم القرآن الكريم وتعليمه، لأنه لا توجد وظيفة أفضل وأشرف من تعلم القرآن الكريم وتعليمه. وكذلك كل واحد منا يعزم وينوي نية صادقة أنه لو كان عنده أولاد يلحقه في المدارس الدينية، في مدارس تحفيظ القرآن الكريم، حتى يتعلم أولئك الصبيان كلام الله سبحانه وتعالى. وحتى من لم يكن عنده أولاد ينوي لو أكرمه الله تعالى بالأولاد ورزقه الأولاد، فلتكن عنده نية صادقة أنه يحفظهم كتاب الله سبحانه وتعالى. ففي الحقيقة يا سادتي الكرام، لا توجد شهادة أكبر من شهادة حفظ القرآن الكريم. هذه أكبر شهادة في هذه الدنيا، فلذلك ينبغي أن نكون حريصين على تعلم القرآن الكريم وتعليمه، حتى نحن نستحق هذا الشرف وهذه الأفضلية وهذه الخيرية التي يذكرها الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث المبارك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.